السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نحاولوا نديروا واحد لاناليز ديال واحد لاكسيدون اللي كنشوفوا امامنا هنا في هذه الشاشه. دونك هنا في هذه الصوره هذه كيبان لنا واحد لو شاريو اليفاتور، يعني واحد كلاخ. aussi qu'un conducteur et un agent qui chute, يعني depuis les fourches ديال le chariot élévateur. donc خصنا نشوفو هاد l'anomalie كيفاش دارت وعلاش كدار، و quels sont les descriptifs du danger, quelles sont les mesures de sécurité, les conséquences, etc. donc هنا كاين بعض لي شوفور ديال لي زونجان بحال هاد لي شاريو élévateur ne respectent pas les consignes de sécurité. يكون واحد l'opérateur ou bien un ouvrier qui veut par exemple changer واحد les ampoules مثلا ديال poteau d'éclairage etc. au lieu d'utiliser يعني un échafaudage ou bien la nacelle ولا شي حاجه بحال هكا اللي يطلع يعني يشونجي بها، كيحاول يستعملوا هاد لي فورش ديال لي شاريو إليفاتور. دونك الناس ما تيكونوش واعيين بهاد المسألة هادي. دونك تيكون هاد لوبيراتور او بيان لو كونديكتور يجيب يعني لوفريي بور شونجي واحد البالاست مثلا، ولا يطرافاي او نيفو ديال البالاست ديال ليكليراج، ولا شونجمون كيما قلت ديال الامبول d'éclairage. كيحاول يطلعوا هاد لي فورش ديال لو شاريو إليفاتور. دونك هنا هذا سي ان ترافاي inacceptable au sein des entreprises ou bien au sein ديال لي شونتيي. دونك الا بغات دار هاد لاكتيفيتي اللي قلنا ديال شونجمون ديال لي زومبول مثلا، ولا لو طرافاي او نيفو ديال لي بالاس ديال لي بوطو ديكليراج، خصنا نهيئو اجواء ديال الشغل، يعني نشوفو لي مويان دو طرافاي ديالنا باش غادي نطلعو نشونجيو هادوك لي زومبول اكسيتيرا. نشوفو نحاولو ما امكن نخدمو لي ناسيل كما قلت، ولا نديرو اون échelle. Normalement هاد l'échelle doit être conforme et le travail ne doit pas dépasser 15 minutes au niveau ديال l'échelle parce que cette dernière هو واحد المويان ديال l'accès et pas de travail اللي هو l'échelle ou bien السلم. donc c'est mieux d'utiliser la nacelle pour travailler en hauteur مثلا، ولا pour changer مثلا واحد لي لامب ولا الكليماتيزور او بيان اكسيتيرا. دونك هنا هاد لي دو اجون donc normalement ne respectent pas les consignes de sécurité et les règles de sécurité اللي كتكون مثلا معطيه لهم. دونك تكون ان نيغليجونس يعني على المستوى ديال العمل. دونك هذيك لا نيغليجونس على المستوى ديال العمل يعني اللامبالاة في العمل بحال هاد المسائل هادي هي اللي كتقدر تأدي لنا بحال هاد الحوادث هادي. دونك كما كنشوفو هنا غالبا ان هاد السيد يعني لوفريي اللي غادي يطلع مثلا في لاهوتور او نيفو ديال هاد لي فورش غادي يكون
زلق من هاد لي فورش الميتاليك، او لا غادي يكون هاد يعني لو شوفور ديال لو شاريو اليفاتور كان غادي بيه شويه شد واحد الفران وهاد السيد طاح. كاين بليزيور يعني احتمالات باش يكون يعني زلق هاد السيد وغادي يطيح على الارض. دونك هنا كما قلت هذا سي ان طرافاي اناكسبتابل، غير مقبول داخل الشركة او داخل الورش او لا كما نقولوا بالفرنسية لو شونتيي. Donc normalement les agents de sécurité ou bien les animateurs de sécurité doivent veiller على هاد الامور هادي، doivent veiller على le respect des consignes de sécurité par هاد les opérateurs ou bien les chauffeurs ou bien les caristes اللي كيديروا بحال هاد الامور هادي. سينون غادي يبقى يوقعوا لي زاكسيدون دو طرافاي au niveau ديال لي سوسيتي ou bien au niveau ديال لي شونتيي. Donc كما قلت avant de travailler qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut évaluer les risques, il faut analyser les risques, il faut des modes opératoires. Pourquoi? Pour éviter les accidents de travail. Bien sûr تكونوا les activités تكون مزروبين etc. mais ما خصهاش تكون la précipitation plutôt يعني في la sécurité. La sécurité ما فيهاش la précipitation. Normalement خص كلشي يكون vigilant. Donc la vigilance est très très importante في le travail. Pourquoi? Pour éviter بحال هاد المسائل هادي. إلا كان هاد السيد هذا وهذا احترموا لا سيكوريتي نورمالمون ما غاديش يوقع هاد المسائل. دونك هاد السيد ما يقدرش يهز هذا وهذا غيقول له ما نقدرش نركب هنا، خصني نحترم المسائل ديال السلامه. يقول له سير جيب مثلا لا ناسيل ولا سير جيب شي اشيل ولا اشافوداج باش نكزيرسي واحد لو طرافاي مثلا في لا هوتور ولا غادي نصايب شي حاجه ولا اكسيتيرا. اما باش ندير هاد لو طرافاي كي بو كوزي ان اكسيدون او بيان كي بو انجوندري واحد لاكسيدون دو طرافاي نو. خصنا دائما نخدمو يعني اون توت sécurité parce que la sécurité est l'affaire de tous. ماشي la sécurité est l'affaire de l'animateur بوحدو. نورمالمون خص كلشي يكون يعني انيماتور دو سيكوريتي ديال راسو، يكون كلشي يحترم المسائل ديال لا سيكوريتي. بوركوا بور بريفينير بحال هاد المسائل هادي. هاد السيد هذا خصو يكون يحترم لا سيكوريتي. خص لافير كما قلت لافير دو توس، يعني هذا خصو يتحمل المسؤوليه ديالو، هذا كذلك خصو يتحمل المسؤوليه يعني في لا سيكوريتي ديالو. عارف هو السيد اللي طلعوه هنايا في هاد لي فوش غادي يزلق وغادي يطيح يعني، وهذا السيد عارف راسو غادي لا يركب هنايا غادي يقدر يطلع الفوق مثلا ويطيح ولا يشد شي فران ويطيح هذا ويدوز فوق الرويد. دونك هنا بور بريفينير لي بروبليم dans les accidents de travail ou bien pour éviter les accidents de travail, qu'est-ce qu'il faut faire comme mesure de sécurité? Il faut utiliser les moyens adaptés. Pourquoi? Pour prévenir les accidents de travail au sein des entreprises. يمكننا نحترموا كذلك les équipements de protection individuelle ديالنا اللي كيلعبوا واحد الدور مهم في لا بروتيكسيون ديال لو كور هيومان تيل كو كاسك دو سيكوريتي، لي غون، لي انتي بروي، لانتي بوسيير، لا توني دو ترافاي، لي شوسيور دو سيكوريتي، اوسي لا توني ou bien combinaison ou bien blouson de travail. دونك هنا هذا هو تحليل ديال هاد لو دونجي اللي كاين هنا او بيان هاد لاكسيدون اللي وقعت هنا. كنتمنى هاد الفيديو نال الاعجاب ديالكم.